السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كما كتشوفوا دابا الشارع اللي كيطلع حدا mon collège، كيطلع المحكمة الابتدائيه. هما دابا غادي يبداو الزفيت ديال النهائي ديال هاد الشارع هذا. هما كيحطوا les matériels، هما بداو يشطبوا. خليكم معايا. هاو دابا كيسخنوا هاد la machine ديال الزفت، كتشطب الجناب ديال ال chantier باش ما كتبقى حتى شي كياصه ولا شي حجره، باش يبداو العملية ديال التزفيت. خليكم معايا اعزائي المشاهدين. ها انتم كما كتشوفوا مازال كتدير العملية ديال التنظيف، هما كيرشوا. نكمل معكم الفيديو. كيرشوا دابا واحد الزفت، وعاد تدوز الماكينة الكبيرة ديال الزفت هي اللي غادي باش يديروا تما الزفت باش يبريسيو. دابا كنعطيكم الطريقة الزفيت. هي هذيك الجات اللي كتنظف ال chantier، كيرشوا هذاك بحال الزفت، كيرشوا قبل ما يديروا الزفت. هذاك الزفت كيرشوه هكا الماء، راه الاخرى اللي غادي يعمروها بالزفت هي اللي كتعطي العبار ديال الزفت. ها قبيلات هما كيوجدوا، كيسخنوا les matériels، ها هو كيسخنوا les matériels. هذا باش كيبداو داك المسخوط، داك الدمبيره اللي كتنقي الوسخ، راه كتنقي ليات. كيرش داك المادة، ها هو فين كيديرها، ها هو كيرش هاد المرحلة قبل الزفت. خليكم معايا غادي نعطيكم مراحل. ها هو الكاميون، الكاميون دابا ديال الزفت غادي يخوي الزفت باش ديك la machine راه خدات العبار، خدات العبار اللي غادي تخدم به. كما كتشوفوا نعطيكم داكشي بالتفصيل، الطريقة كيفاش كتكون. وغيخوي دابا الزفت داك la machine اللي تما، ها هو دابا كيخوي. العملية ديال رش الزفت راهم كيكملوها جهات باش ال chantier كيفزقوه بالزفت، السائل ديال الزفت كما كتشوفوا. نعطيكم جميع التفاصيل ديال عملية الزفت. ودابا راه خوا لها الزفت، داك الدمبيره ديال الزفت راه دابا كتخوي باش غادي تجي عاوتاني الماكينة الاخرى اللي كتكلف بالزفيت. وهذه هي المراحل، خليكم معايا. دابا راه داك الماكينة كتقوم بالتفريغ ديال الزفت وكتقادو في الارض، كتقوم بالتفريغ ديالو. راه خوات دابا عاوتاني كيخويو لها الزفت. راه خواو لها الزفت، ها هي عاوتاني غادا تفرغو كتشوفو. ها هي عاوتاني غادا كتخوي تما، حيت هاديك البلاصة د ال rond-point راه غادا كتخوي. راه تما الخدامة كيبداو يشفتو داك الزفت بالباله كما كيبان لكم. دابا راه الكاميون مضرب، خليكم معايا. مازال كيرشو. ها الكاميون اخر ديال الزفت راه هو فين جاي، باش منين يخوى هذاك يكون الاخر، باش منين يخوى الكاميون الاخر يكون هذا واجد. كما كتشوفوا ها هو دابا راه خوالهم داكشي القياس، راه داك la machine الكبيرة كتقاد، وهي جات هادي الصغيرة باش كتهز وتخوي المهم تفرق ديال المهام ديالها. خليكم معايا. وهادي دابا نعرفوا المهمة ديالها كي دايرة. ها هي فين جاية عاوتاني، شتيها؟ فين جاية. مرحبا بكم مرة أخرى أعزائي المشاهدين. عملية ديال التسفيت مازال مستمرة. التسفيت هو كما كتشوفوا، ها هي الآلية الثانية ديال التسفيت، ها هي فين خدامة والأخرى راه خدامة ليه. إذا دابا جوج آليات ديال التسفيت، وحدة في ال rond-point لتحت، وحدة كيكملوا بها. كما كتشوفوا ها هو دابا الرموك كيخوي في هاد la machine هادي، وهاد la machine هادي اللي وريتكم قبيلات كتخوي في الاخرى. هما هادي بحال قلتي كتشد داك الكاميون الزفت الاول وكتسخنو، كتهبطو بحال كتفلتريه، والاخرى كطراسيه كدوزو للارض. واللور كاين العبار، راه هو العبار داك واحد الجناب هما اللي كيعبروا. والبريصه هي دابا كتبريسي. اذا الاشغال هي مستمرة كما كتشوفوا، خليكم معايا. هنا هو الكاميون هذا هو غادي يخوى، والاخر راه جاي من ليه فين غادي يرومبلاسي. هنا دابا كنعطيكم الطريقة كاملة. هاد التنبيره الصغيرة هادي عندها جوج ديال، هاد التنبيره هادي الصغيرة عندها جوج ديال الفوائد. عندها داك الفم كامل كتهز به المسائل ديال هكا الزيت ولا هادي، وعندها اللور هادي اللور عاوتاني. ها هي العبارة، العبارة راه كيعبر. هذه هي المراحل ديال التسفيت، وهذا التسفيت دابا اللي كيديرو التسفيت نهائي. كاميون كيخوي هاد la machine هادي كتفلتري داك الزفت، la machine هادي بحالها كيخوى فيها الزفت، ها هو كيما كتشوفو هذا كلشي كيهبط سخون كيدوز لهاد la machine. هذا دابا كياخد العبار. هذا دابا راه كياخد هاد الجوج هادو كياخدو العبار ديال راه غادي يحطوه، غادي كيعبر هاد داك الكلامونيت هادو كيعبر. هما دابا وقفو كيسينو على ما يجي الكاميون الاخر. راه هما الكاميونات. دابا هادو كيصوبو نص ال chantier، نص ال trottoir اللي لهيه، والماكينه الاخرى كتمشي معاهم في تقده وحده. كنكمل معاكم. كاكا كتبريسي. هما وقفوا دابا حيت كاينه شي طوموبيل اللي عاد جات dépannage غادي تديها، غتحيدها من تما، راها جات حيداتها غادي ديبلاصيها لبلاصه واحدة اخرى. باش الاشغال تستمر، باش ما يتعرقلهمش الطوموبيلات الخدمه. هما دوك اللي كيبريسيو ال chantier. خليكم معايا. هذه هي المراحل ديال التسفيت اللي كتمر. دابا هادي كتبقى تبريسي بزاف حتى كيولي في ال niveau اللي باغيين هما، عاد كيزيدو الاخرين باش كيبقاو غادي في niveau واحد. وهكذا كتتم العملية ديال هاد التسفيت. الاخرين اللي هازين الباله كيخويو في الجناب ديال ال trottoir باش كيعمرو حتى القنات. هذه هي مراحل التسفيت، وموراهم كيدوزو هاد الدبابات هادو كيبريسيو. بعد التدميرات هادو كيكون فيهم داك الاسطوانات كيكون فيهم الماء، كيتخلط معاهم الماء. كيتخلط معاهم الماء. وهاد التدميرات كيبقاو تابعين دوك اللي كيديروا الزفت من اللور، هادو هما اللي كيفينيو الزفت حتى كيوصلوا، كيبقاو بريسيو حتى كيوصلوا لل niveau اللي باغيين هما ويحبسوا. شحال ضربوا هادي في واحد الوقت. هما دابا غادي يوصلوا حتى للمحكمة الابتدائية، حتى لل rond-point راهم غاديين. وهذه هي المراحل ديال هاد التسفيت النهائية. هادي دابا الجهة الأخرى غيوصلوا ليها، عاوتاني غيهبطوا مع هاد الجهة هادي. خليكم معايا. كاينة وحدة أخرى بحال اللي كتفيني، هادي بحال اللي كتفيني. هادي مختلفة على الأخرى في الشكل، ولكن داك كبيرة على الأولى. بان لي هادي بحال اللي كتفيني، بحال اللي كتفيني. هانتوما كما كتشوفوا كتبقى مبريسية. وفيها الماء، هادي فيها الماء حتى الاخرين فيهم الماء، ولكن هادي كتهبط الماء بزاف. كيبقى طالع هابط معاها حتى كيوصلوا لل niveau اللي بغاو. هما شي شحال ضربوا دابا، وصلوا حتى الفوق، حتى ال rond-point. دابا غادي يهبطوا عاوتاني مع الجهة هادي اللي من هنايا، يا اما غيهبطوا من الفوق ولا غيرجعوا عاوتاني. كنظن غادي يهبطوا من الفوق عاوتاني راجعين معاهم. السلام عليكم، صباح الخير. انا معكم من جديد في هذا الفيديو هذا، معكم في هذا الصباح. ها هي جات داك اللي كتكراطي ال trottoir ال chantier، ها هي كراطاتو، وجات هذيك اللي كتنقي الزفت. خليكم معايا، غنبدا معكم هاد المرحلة الثانية ديال التزفيت ديال هاد. غيبداو يزفتو هاد الجهة هادي، البارح زفتو ليه، دابا غيبداو يزفتو هنايا من راس الشارع حتى لهنايا. خليكم معايا. الفيديو ديال البارح داز هذيك اللي كتشطب ال chantier. دابا هما كيرشيو الزفت باش يكملوا عاوتاني المرحلة ديال هاد التزفيت ديال هاد الجهة هادي. خليكم معايا. كما قلت لكم، انا كنكمل معاكم فيديو. دابا كيكملوا هاد الرش ديال الزفت. كما هما دابا العملية ديال الرش هذه هي الطريقة. ها هو دابا ال chantier كيزفتو هكا باش من بعد كيجيو الاخرين كيديروا داك. هذه كما قلت لكم هي المرحلة الاولى مور ما كيشطبوا. خليكم معايا باش نكمل لكم المراحل ديال هاد التزفيت ديال الجزء الثاني ديال هاد ال chantier. تبارك الله عليكم، خليكم معايا. حنا دابا المرحلة اللي بدات هاد السلام، بدات فهاد هما كيزفتو. انا كنتبع معاكم. نتوما كما كتشوفوا، خليكم مع الفيديو. انا الصداع دابا ما يمكنليش نعلق على الفيديو، شي قريب مني. دابا هاد الكاميون كيخوي في هاد la machine هادي. هاد la machine كتفلتري الزفت، كتشوفوا. كيدير الزفت. المراحل. الجهة الأخرى هذا مدور من هنايا. صافي زفتو هاد البلاصة كامله. ها هما دابا عاوتاني بداو هاد المركبات هادو اللي كي بريسيو مور الزفت. صافي ملي كيبانو هادو المراحل النهائيه، جوج بيهم كيريكلو. هادو قال لي واحد السيد، هادي دابا اللي على جنب الطريطوار كيخويو لها الزفت direct، حيت على جنب الطريطوار، يعني هاديك كتبغي داك الزفت يكون مزيان كيديروه في الجناب. بالنسبة لهاديك اللي في الوسط، ديك المركبات كاينه وحده كيدوزو لها جوج، كاينين وحده كما قلت لكم، هادوك اللي فيهم جوج مركبات كيخويو لهم الزفت، وحده كتفلتري كتصفي وكدوز للثانيه باش كيخرج الزفت net، كيخرج الزفت net، حيت هذيك في الوسط كيبغيو داك الزفت يكون متماسك مزيان. هنا في الجنب كيخويوه الزفت كما كيخوى من الكاميون، كيتخوى direct la machine. هذا دابا هنا كيبريسي. هادو هما المراحل النهائية. أنا كملت معكم هاد المراحل التسفيت النهائي ديال شارع بيرانزاران. شارع بيرانزاران دابا راه غيبقاو غاديين غيزفتو حتى البارح مشاو حتى لطريق بوزاف، البارح مشاو حتى لطريق بوزاف وقفوا. اليوم هما جاو كيكملوا، اليوم هما جاو كيكملوا. جاو كيكملوا هنايا، يعني غيبقاو غاديين. قال لي السيد هما غير مع السلعة، كل ما كان عندهم الزفت بزاف والوقت راهم يضربوا مسافة طويلة. خليكم معايا مع الفيديو. وهذه هي المراحل الأخيرة ديال التسديد النهائي ديال بيرانزاران، وفي أي شارع في بيرانزاران. تبارك الله عليكم، ما تنساوش تشتركوا معنا في القناة وتدعمونا باش ان شاء الله نزيدكم مزيد من الفيديوهات الجداد واصلاحات جديدة. انتما كما كتشوفوا تبارك الله عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء مع نغمات هذه المركبة. تبارك الله عليكم.